عزيزه عليا المغرب وتنحماق على المغرب وتنحماق على الكوكب وعلى امي، وتحية لامي توحشتها الوالدة الملكة. اقدت لي الحلوة وجيت هنا عطيتها للناس تاع كوت ديفوار عجباتهم. اول حاجة بغينا نشكروا هذا الشعب العظيم تاع الكوت ديفوار، la hospitalité ديالهم، الخيال العلمي، الله يعمر هذا. رحبوا بينا، دخلوني لدارهم، كلت ما كلتهم، ادقت le foufou و le foutou إيه باش تعرف اتخلطت معاهم، والله يعمرها دار. الجو شوية صعيب ولكن حنا ما تيخلعناش الجو. علاش؟ حيت اللطافه ديال هاد الناس، و déjà دوزنا داك الجو ديال قطر خلاتنا نكونوا شوية المناعة. جينا هنا باش نشجعوا المغرب، وراه المغرب ديما فاش تنديروا النية ما عمرنا، راه من نهار جا الركراكي وعطانا هاد اللعيبة تاع النية الحمد لله ما عمرنا خبنا. وراه اليوم شفتوا الماتش كيدير، راه زعما الجو كان صعيب على اللعابه وتقاتلوا وماركاو، وحنا ثقتنا في الركراكي، واخا بعض المرات تيدير ديك les changements بحال لا هذاك بحال بان ليا الشيبي وكذا، قلت زعما علاش، ولكن هو تيعرف حسن منا وما عمرنا خصنا ندخلوا في القرارات. واحد الكلمة بنزيدها هي تعاونوا مع ولاد الشعب، راه باقي خصنا الجمهور في هاد كوت ديفوار، رخصوا لهم الرحلات حيت راه الجمهور تيعاني. message لارام والجامعة، الله يجازيكم بخير، كاينين الناس بغا يجيو، انا راه خلصت 5000 درهم، ماشي تنجي الاشارات بيمو ولا كوجاكا ولا مسكه، تنخدم عليها، راه تن cotiser الفلوس. الدراري ولاد باب الله ها هما الناس مقطعه ب 13000 درهم، كاين اللي يبيع موتور، كاين اللي يبيع كاتري باش يشجع المغرب. ديروا مزيان مع الدراري وطلقوا لهم الرحلات، راه المنتخب بلا جمهور ما منتخب ما والو، راه النص ديال المنتخب هو الجمهور، وبحدنا تندوزو في الادوار المتقدمة راه تيخصنا الجمهور، راه الجمهور هو اهم حاجة. وشوف تنحيو الدراري الجمهور اللي هما في المغرب تديروا خدمة زينة تما ومتبعينهم التلفازه، راه تنحبوكم وتنحاولوا ما امكن، والله يرحم لكم الوالدين. وشوف تحية لماما توحشتها ولا خديجة والسي عمر، وشوف خويا الصابير توحشتك، علاش ما عيطتيش اخر الركراكي على خويا الصابير؟ الركراكي حشومه عليك، خويا الصابير تيشوت من بعيد واعر، والله الا كان عليك تعيط عليه وتجي ما كوكاب، وراه حنا اللي كاينين. وتحية لكم. انا جاي بلاصة خويا الصابري، وهكا خويا اسامة وخويا يوسف يهضروا هاك. السلام عليكم. اولا الحمد لله على هذه النتيجة هذه، الحمد لله على هاد 3 points. ان شاء الله غادي تكون واحد الفعل خير وواحد الخطوة، اول خطوة ان شاء الله باش اننا نتكاليفاو للدور الاخر وباش اننا نمشيو لابعد نقطة ان شاء الله. ال message ديالنا هو ديروا الحل لذاك الجمهور اللي باقي في المغرب، دوك اللي باقيين في المغرب ديروا لهم الحل. حنا وحدين منهم كنا تنتسناو les vols، كانوا الطيارات ب 4000 5000 درهم في واحد ال période، حنا بقينا تنتسناو les vols لارام. donc حنا ما تنمنوش وما عمرنا ما غادي نمنوا على المنتخب، اللي في جهدنا تنديروا على قبلهم. حنا جينا تقاتلنا وصلنا قرجوتنا خليناها هنايا، ديروا الحل مع الناس اللي باقيين، حيت ال terrain باقي ما عامرش كامل، باقي خاصنا الجمهور. حنا راه معروفين ال public ديالنا هو اللي تيمشي بالكرة المغربية لقدام، وتحياتي لاي واحد. الله يحفظك. ديما كوكب. ديما كوكب. يعني كنت مع مراكش، السلام عليكم. الان مع مدينة فاس، فاس حاضره الحمد لله. كان لقاء شيق، هو تشريف وتكليف، لحقاش خصنا نحضيو راسنا. هذه تنزانيا عندنا مباراة صعبه، وهذا دور تمهيدي يعني les éliminatoires pour باش ندوزو للفرق التصفيات اللي كتادي la coupe finale ان شاء الله. خصنا نبقاو في الارض، والاخوان هضروا واحد الهضره معقوله، هي les conventions ديال الطيران، يعني خص لازم يتعاونوا مع الجمهور باش يتسنى الناس يجيو يشجعوا الفريق ديالهم.